ماجد دوران نهر اثنين المرة من نص ملعب فريق النجمة على اليمين بلال بوطوبة يعمل كنترول يحافظ على الكرة ينطلق هنا لوحده المحاولة فيها مرور ممكن تسديدة من لاسارو البينية الخطورة تأتي في المرمى الدفاع موجود والكرة تعود للجنوبية شاحي رياض يحتاج عرضية كيفان مرة أخرى في ضغط متواصل بالنسبة لفريقه ولنادي ودمك الدفاع موجود دونجا في كرة للنجمة وصلت على اليمين استلام لمصلحة ماجد دوران كرة تعود من جديد لمصلحة النجمة ماجد دوران حتى الكرة لفيليبي يعيد إلى كوكا القوي وكيتا يحاول أن يسيطر على الكرة جديد هذا هناك سن الحكم يقول الآن احتكاك عادي جدا بالنسبة لحكم المباراة بينما الكرة تتحول إلى مصلحة عنده مساحة ينطلق بالكرة يلعب بشكل ممتاز انطلاق بوطوبة يا سلام على اللمسة على اليسار ماجد دوران يهرب إلى الأول والدم والكرة تدخل عنه والعرضية والركنية لمصلحة النجم بدون أهداف مباراة هذا الموسم الفارق 3 مباريات عن فريق عن أي فريق آخر الشكل الأرقام من الجهة اليسرى وصلت إلى الجهة اليسرى لمصلحة الدفاع موجود والكرة تعود لمصلحة فريق نجمة الكرة تعود من جديد تبع من بدران هذه بينية في العمق لمصلحة لاسارو يلعبها إلى دوران ويسجل لفرقة ولنادي دمار من خلال الوصول إلى الشباك ليدون رابع أهداف وصل هدفين واحد من الأسماء المهمة جدا في تشكيلة الفريق واحد من الأسماء تعود من جديد هذه المرة لمورلاي مورلاي لعبها بينية في العمق لمصلحة سلوسي حوسام جوغا النجمة كان متقدم وكان قريب تحقيق المقابل الثلاث لكن بعد 90 كان خسران بعد 90 خسارة ال20 ممكن ستكتب الليل للجولة السادسة والعشرين بالنسبة للفريق ولنادي النجمة وهنا الكرة تعود من جديد الكرة تعود مرة أخرى لماجد دوران إلى بلال بوطوبة محاولة العودة للخلف النجم اليوم سيقاتل من أجل اللقاء الثلاث الفوز الليلة يبقي على أمله 14 جولة روكيتا ورقم 11 شنكو جول العملاق ياكوب ياتي لمصلحة فريقه ونادي طبعا على اليمين إلى حسام عبد الله يلعب الكرة الطويلة مرتدة خضراء لمصلحة نجمة عنيزة تبقي يكتب هذا الفريق الأفضل فيما تبقى من عمر دوري روشن المحترفين على مستوى موسم 25-26 الأرضية سهلة